السلام عليكم ورحمة الله. Mes élèves de première collège, مرحبا بكم معنا في الشابيتر ou bien la première partie du chapitre 3 les sortes de montage يعني أنواع التركيب الكهربائي. بون هاد لو كور هذا غادي نقسمو على جوج. عندنا البروميير بارتي اللي هي هادي كونسيرنون واحد التيتر. دوزيامون غادي نشوفوها في la séance prochaine inchallah. On commence par une image comme vous voyez ici. On a les lampes de la rue. Question: comment sont associées هاد les lampes هادو يعني كيفاش مركبين هاد les lampes اللي عندنا في الشارع. Bon, les sortes de montage. Premièrement, montage électrique en série. باش تفهموني مزيان علاش كنهضر في هاد لا بروميير بارتي او بيان في هاد لو شابيتر كله. لي سورت دو مونتاج يعني انواع التركيب الكهربائي اون جينيرال فيكسيو في راسكم. اون جينيرال عندنا جوج: مونتاج الكتريك اون سيري، مونتاج الكتريك اون ديريفاسيون، يعني التركيب على التوالي والتركيب على التوازي. صافي. دونك لا بروميير بارتي غادي نهضر فقط على مونتاج الكتريك اون سيري يعني التركيب على التوالي فقط. ان شاء الله في الدرس الجاي غادي نهضر في الدوزيام بارتي غادي نهضر على المونتاج الكتريك اون ديريفاسيون يعني التركيب على التوازي. دونك ركزوا معايا باش تعرفوا شنو هو المونتاج الكتريك اون سيري وشنو هما لي كاركتيرستيك ديالو يعني باش كيتميز. alors expérience. Comme vous voyez ici, on a un circuit qui contient عندنا واحد السيركوي، عندنا واحد الدارة كهربائية qui contient un générateur، deux lampes وحدة حدا الأخرى، وعندنا un interrupteur de courant. هذا c'est un montage en série. علاش montage en série؟ حيت لي دو لامب وحدة حدا الأخرى. ها وحدة. ثاني حاجة باش تبقاو عاقلين عليها ديما كتكون عندي on a une seule boucle يعني حلقة وحدة، ما عنديش بزاف. حلقة وحدة إلا شفتو هادو مربوطين كاملين بحال قلتو مربوطين بسلك واحد، يعني بحال اون جينيرال باش تعقلوا عليها مزيان كتكون عندي مربع ولا مستطيل واحد، ما كيكونوش عندي جوج ولا ثلاثة ولا ديما واحد. لاحظتوا هنايا عندي مربع ولا مستطيل واحد يعني اون سول بوكل. يعني ديما في مونتاج اون سيري اون ا اون سول بوكل يعني حلقة وحدة. شنو هما لي كاركتيرستيك ديالو باش كيتميز هذا المونتاج اون سيري؟ lorsqu'on divise observation lorsqu'on divise une des lampes les autres s'arrêtant à briller. يعني الا مشيت تحيدت وحده من هاد البولات هادو من هاد لي لامب هادو باردون لي البولات الاخرين ما غاديش يشعلوا لنا. مثلا اون سيبوز حيدت هاد لا لامب L2 يعني بحال قطعت هنا هاد لو فيل دو كونيكسيون، بحال قطعت هاد السلك هذا. دونك L1 ما غاديش تشعل لينا تو سامبلوم. صافي. دونك اول حاجه في المونتاج دون زون مونتاج اون سيري si on divise l'un des lampes les autres s'arrêtant à briller. يعني الا حيدت وحده من هاد البولات هادو ما غاديش تبقى السيركوي عندي خدامه، كلشي غادي يطفى بحال قطعت السلك. صافي. ها لا رومارك الاولى، ها الكاركتيرستيك الاولى، المميز الاول. Deuxième point, plus on ajoute de lampes dans un circuit, plus celles-ci éclairent faiblement. يعني قد ما كنزيد في لي لامب ديالنا، قد ما كنزيد هنا في لي لامب غنزيد وحده اخرى هنا مثلا ولا وحده هنا مثلا، اش غادي يوقع؟ غادي يوقع بان الاضاءه ديال المصابيح غادي تنقص. يعني قد ما زدت في البولات قد ما الاضاءه كتنقص. اذا ها المميز الثاني ديال السيركوي en série. Alors conclusion, ce qu'il faut retenir. Alors un circuit est en série si tous les dipôles sont branchés les uns à la suite des autres en formant une seule boucle. هذه أنا قلتها لكم. ديما في سيركوي اون سيري غادي نلقاو بأن الأجهزة ديالنا لي ديبول ديالنا ثنائيات القطب مركبة وحدة حدا الأخرى، وحدة تابعة الأخرى، وحدة تابعة الأخرى، بحال البولات اللي وريتكم قبيلة L1 et L2، وكيصاوبوا لنا اون سول بوكل يعني حلقة وحدة مربع ولا مستطيل واحد ما عندناش جوج. Dans un circuit en série, c'est l'un des caractéristiques 2, c'est l'un des dipôles tombe en panne, les autres ne fonctionnent plus car le circuit est ouvert. نشرح لكم. إلا كانت عندي circuit en série تركيب على التوالي،
l'un des dépôles يعني الا مشيت حيدت وحده من هذوك البولات ولا اي جهاز واحد اخر حطيته في ديك السيركوي مشيت حيدته ولا خسر ليا الاخرين ما غاديش يشعلوا. علاش؟ حيت قلنا بحال قطعتو السيركوي ديالنا، واش الا قطعنا السلك غيدوز الضوء؟ ما غاديش يدوز تو سامبلومون. دونك ce qu'il faut retenir dans un circuit en série باش كنعرفوها ديما كنعرفوها بون سول بوكل. ديما كتكون عندي، نرجع معكم لهادي، ديما كتكون عندي بوكل وحده يعني حلقه وحده مربع ولا مستطيل. وإلا مشينا حيدنا وحده من هاد لي لومب الاخرين ما غاديش يشعلوا، وإلا زدنا بزاف ديال لي لومب الاخرين غادي ينقص ليهم l'éclairation غادي تنقص ديالها. صافي l'éclairation diminue ou bien l'éclairation dépend de nombre des lampes en série. يعني الإضاءة تتعلق بعدد المصابيح اللي حنا دايرينها en série. Bon, la première partie est terminée. J'espère que vous avez compris la première partie. ونتمنى ان شاء الله نشوف دي كيسيون في الحالة الا ما فهمتوش ان شاء الله لوحوا لي لي كيسيون. انا ا فوتر ديسبوزيسيون بور تو لي كيسيون. وكما كتشوفوا لو مونتاج الكتريك اون ديريفاسيون نخليه حتى لا دوزيام بارتي ان شاء الله نلوحوا لكم ان شاء الله في لا سيونس بروشين. ميرسي ا فو et merci à votre attention.